فهمت شنو نقصد؟ انا ما فهمتكش معناتها. لا، اسمعني، سامحني، اسمعني، هو مش فاهم. من بعد تجي نحكي لك على التيك توك. OK، مانيش فاهم. خاطر حسيت عبارة قلت لي ما تحلش live انت هنا، انت شفت كلام عبارة قلت لي ما تحلش live، باش نعمل انا؟ باهي، OK. ساعتين انت بعد تفهم علاش. والله اقسم بالله العظيم، لا لا، راني مانيش فاهم. justement انا من قبيلة انا قلت له كيف جيت، قلت له مسالة بالحق comment ça marche تيك توك، معناتها شنو، خلينا نفهم شنو هي الحكاية به. هي احسن حاجة كان حطيت لي السؤال من الاول تاع تيك توك. لا mais juste قلت لك قبيلة، والحاجة المهمة c'est كنت تخيل فما برشا عباد كيفي، برشا عباد كيفي اللي ما يعرفوش شنو هو التيك توك و comment ça marche وكل شيء، معناتها مش كاين انا. donc فرصة je pense اللي حتى اللي curieux يعرفوا كيف. هي احسن كان حطيته من الاول باش يفهم الواحد باش نجم. حبينا هذوما l'actualité اللي توا هذوما. مش مشكله، مش مشكله. منين نربط؟ وين كنت؟ donc اوصل، donc اكثر حاجة قلقتك معناها ال déclic هذا اللي خلاه باش ما عادش وهي تقول لك العائلة. OK، c'est bon، c'est bon. donc.